السلام عليكم، السلام على الجميع. سبحان الله العلي العظيم، ملي درنا هاد كاس افريقيا وجاو عندنا خوتنا الافارقة كاملين وخوتنا ديال شمال افريقيا، لقينا الحسد والمرض غير من خوتنا ديال شمال افريقيا. لحد الان تطرد تونسي، تطرد جزائري بسبب الاساءة ديالهم للمغرب. وكيجيو ملي كنديرو شي فيديو كيجيو يا التوانسة يا الجزائريين كيقول كل ما كيمثلناش. ملي ما كيمثلكمش ياك عندهم الصفحات ديالهم، واش كتدخلوا عندهم تقول لهم علاش درتي هكا؟ واش كتدخلوا تهاجموهم؟ اذا كيمثلكم. ملي ما كديرش شي réaction باش تبين الحقيقة وباش تبين بزاف الامور، اذا راه كيمثلك. باش بلا ما تجي تدخل طنطن عندي انايا، انا هذا كيدخل يخسر الصورة ديال بلادي، انا كندافع على بلادي. دابا طلع لينا هذا مصري هذا، مع انني مشيت زرت مصر ومشيت لهاديك السيدة زينب والسيدة ما عرفت سميتها والشيخ والشيخة وهذاك الشيء كاع مشيت ليهم. مشيت حتى كتصور في السكان ديال الحوز، لانهم باغيين يبنيو لهم بطريقة وبمعايير، وكيتسناو في des conteneurs اللي دارت حتى هنا في الطاليان الفريولي، منطقة الفريولي اللي كنسكن فيها. جلسوا في des conteneurs 7 سنين فاش ضرب عندهم الزلزال، مع ان مصر عايشين حياتهم اكثر من ديك الطريقة وما عندهم لا زلزال لا كارثة طبيعية لا والو. كنهضر معاك انا مشيت لمصر، ملي مشيت لها تفاجات اكثر من ذلك. كاين ممرات خاصين بواحد الطبقه، ممرات في المدينة خاصك تدفع باش تدوز فيهم، ولا ما دفعتيش كدوز وسط الطرق ديال السيارات وسط. انا كنهضر على ممشى النيل باش ما يقولش شي واحد لا كتكذب ولا هادي. وعندي فيديو صورته كل شيء. كي ما نطلعش انا نضرب في مصر وندير هذا الشيء، لانني عارف ان بلادي متقدمة على مصر، لا من ناحية الاجتماع، لا من ناحية الماكله، لا من ناحية السبيطارات، لا من ناحية هذا. دابا طالع باغي هو يجي يقرينا المغرب كي داير ومخلي بلادو. اكثر من ذلك، حتى مقر الشهداء ولا ما عرفت هذاك ديال الثوره، فين درتو الثورة وفين عندكم الثوره، ما كتقدروش تصوروا فيه. انا مشيت ليه هذيك البلاصة اللي حدا هذاك ديال سميت كيسميوه باللغة العربيه، اللي حدا المتحف، كتقدروا تصوروا فيه. انا تمنعت انني ناخذ صوره تذكارية تماك، وتجي انت دابا باغي تورينا المغرب. سبحان الله العلي العظيم، الحسد والمرض والبغض لقيناه غير مع التوانسة والمصريين والجزائريين. وانا دابا غادي نجي لهذاك ومارتو اللي خارجين الفقاس واتاي الجمهور ديال الجزائري. السودانيين ماشي مسلمين تا هما؟ دابا نتوما باغيين تصوروا على المغاربة زعما كي حنا ماشي بحالهم ولا ما عرفتش شنو باغيين تصنعوا. السودانيين تا هما راه مسلمين. اكثر من ذلك، السودانيين عندهم حرب، وممكن هذيك القضية اللي درتو مع الجزائريين ديروها حتى مع السودانيين. الا كنتو كتعتبروا الاخوة في الاسلام ديروها حتى مع السودانيين، والسودانيين ممكن تعطيهم اضافه احسن لانهم عندهم حرب وعندهم ويحسوا بالتضامن. اذا ما تجيوش تصوروا علينا غادي هاز الفقاس. انا متاكد ان عندك واحد من عائلتك ولا من طاسيلتك محتاج لهذوك الفلوس ديال الفقاس ومحتاج الفلوس ديال اتاي، ولكن خاصك باش تصور بس زعما كنت بينا حنا ماشي بحالهم، حنا ماشي داكشي ديال امينوكس وداكشي. لهذا كنقولها وكنعاودها، ردوا البال من هادو ديال شمال افريقيا. حنا لحد الان ما شفنا حتى شي افريقي من افريقيا جنوب الصحراء طلع كيسيء للمغرب اكثر ما كيسيئوا ليه هادو اللي كيقولك حنا مسلمين، حنا هادي وناري هادو. داكشي علاش كنقولوا كنعاودها، ردوا البال مع هادو. وهاد ولد الكلبة هذا، هاد ولد الرائعة خاصو يمشي لبلادو، هذا خاصو يمشي لبلادو في اقرب وقت، والا راه البلاد كدير الاختيارات ال blocage حسب بعض الامور. هذا خاص دير مو يطير لبلادو. انا كنقول دير مو حيت عارف اش كنقول، حيت الفيديو اللي دار. تحياتي للجميع، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.